بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في موقع سيباواي.com. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا جوج الحوايج رئيسيين. الحاجة الأولى هي لايف سايكل أو لا لو سيكل دو في ديال اون اكتيفيتي. ثم الحاجة الثانية هي لا نافيغاسيون بين لي زاكتيفيتي. اوكي، دابا غادي نبداو. أول حاجة لا نوسيون ديال لايف سايكل أو لا لو سيكل دو في ديال اون اكتيفيتي. هاد لو برينسيپ اولا الناس اللي ديجا خدموا بلونغاج بروغراماسيون قبل او لا دي تكنولوجي اخرين، غالبا اغلب لي تكنولوجي كتلقى عندهم هاد لا نوسيون تاع السيكل دو في. بمعنى اخر، لافيشاج ديال اون باج اون جينيرال او لا تاع ان اوبجي ولا شي حاجه كيكون كيدوز من واحد المراحل. كيدوز من المرحله الاولى تاع الكرياسيون، مرحله الى اخره حتى كي يتسوبريما بصفه نهائيه. اذا لمده الحياه نتاع لاكتيفيتي. دابا حنا في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا لا نوسيون ديال لو سيكل دو في. يعني هاد لاكتيفيتي هذه حنا اللي كنهضروا عليها من الصباح، اللي كنقولوا اكتيفيتي ادابتر، اشنا هما المراحل اللي كدوز منهم هاد لاكتيفيتي، اشنا هما لي زيتاب اللي كدوز منهم هاد لاكتيفيتي من البدايه فاش كتافيشا لينا حتى كتسبريما بالميموار. طيب اذا هنا واحد النقطه بغيت نبدا عليها قبل ما نبداو في لي سيكل دو في. لاحظنا ان وكيف ما سبق لي قلت ان اكتيفيتي هي ان كلاس جافا اللي كتيريتي من لا كلاس اكتيفيتي. واول ميثود كاينه هي اون كرييت. هنا لاندرويد اش كيدير؟ كيهز هاد لا كلاس وكي انستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس. اذا حنا مثلا الا كنا خدامين في واحد لاكتيفيتي، راه الاندرويد جا وي انستونسي لينا هاد لاكتيفيتي. ما كيتعاملش مع لا كلاس لكن كيتعامل مع هاد لوبجي. مزيان، دابا غادي نشوفو لو سيكل دو في ديال اون اكتيفيتي. غادي نشوفو ليماج اوفيسيال اللي كدير بهذا الشكل. ليماج اوفيسيال ديال اللي كاينه في لو سيت نتاع developer.android.com فيها لو سيكل دو في ديال اون اكتيفيتي. طيب هنا هاد ليماج الا فهمناها مزيان كتشرح لنا البرينسيپ اون ديتاي ديال لو سيكل دو في تاع اون اكتيفيتي. لاحظنا اول مرحله هي اكتيفيتي ننشط، يعني فاش لابليكاسيون كندير ستارت لابليكاسيون وكتحل، او لا بمعنى اخر الا افترضنا ان لابليكاسيون مانستالي في هذا التليفون. فاش كنحل لابليكاسيون اولا كنفترضوا حنا او لا هاد الشرح اللي غادي نهضروا عليه دابا كنهضروا على اكتيفيتي وحده. يعني غادي نساو كلشي، افترضوا مثلا عندنا اكتيفيتي وحده اللي هي اكتيفيتي مين. منين كتحل هاد لاكتيفيتي اول ميثود او لا اول ايطاب اللي هي اون كرييت. هذه هي ليطاب نيميرو 1. يعني فاش كتبي تفتح واحد لاكتيفيتي كدوز ليطاب الاولانيه اللي هي اون كرييت. هاد اون كرييت هي ليطاب اللي كيكونوا فيها لي شوز او الاشياء اللي كي انيسياليزيو لينا واحد لاكتيفيتي. اوكي، نقطه اخرى كنت قلت ان هاد لاسوسياسيون او هاد لا دوموند نتاع لاكتيفيتي باش دوموندي لواحد الاندرويد تقول ليه رسم لي هاد الانترفاس، كنا كنستخدموا لا ميثود سيت كونتنت فيو. هاد لا ميثود فين كنا كنديرو في اون كرييت. هذه هي ليطاب الاولانيه في لا كرياسيون. اون كرييت لا كرياسيون تاعها، لا كرياسيون ديال لاكتيفيتي. هذه ليطاب الاولانيه. مزيان، ليطاب الثانيه اللي هي اون ستارت. هاد ليطاب هذه هي مباشره من ورا ما كتسالي لا كرياسيون نتاع لاكتيفيتي وكتبان عندك الانترفاس. في البدايه فاش يلاه كتبغي تبان هاد لاكتيفيتي في لاباج في لاباراي كتيكزيكوتا ولا كدوز هاد المرحله تاع اون ستارت. مزيان، من وراها مباشره كاين اوريزيون. اوريزيون بمعنى ان الانترفاس بدا ليتيليزاتور كيتعامل معها. مع الانترفاس. اوكي، ثم ليطاب الاخرى من وراها هي انا صافي في هذه اللحظه كتكون لابليكاسيون او كتكون لاكتيفيتي مفتوحه خدامه لي كومبوزون مزيان كلشي واعر.
اذا نقطه مهمه هي انه هاد لاكتيفيتي قبل ما تفتح لاكتيفيتي كدوز من هاد 3 ميثود. كدوز من اون كرييت، اون ستارت، ثم اون ريزيوم. اون كرييت لا كرياسيون ديال لاكتيفيتي، اون ستارت فاش يلاه تبدا تافيشا عندي لي كومبوزون في لاباج، ثم اون ريزيوم فاش كيبدا ليوتيليزاتور اولا كتكون l'interface ou l'activité près l'utilisateur يتعامل معها. اذا حتى لحد الساعه كتكون لاكتيفيتي مافيشي عندي بطريقه مزيانه. ليطاب الاخرى هي ملي كتكون لابليكاسيون موجوده مفتوحه لا باج عفوا وكتجي اون اوتر اكتيفيتي من فوق هاد لاكتيفيتي. هنا لو سيستيم داندرويد كيف غادي نبين في الاخر تاع الدرس هو ان لو سيستيم تاع الاندرويد كيفاش داير هو باج فوق باج. يعني لا نوسيون تاع لي باج هما لي زاكتيفيتي كتكون مفتوحه عندي لاكتيفيتي باغ اكزومبل تاع لا ليست تاع لي كونتاكت كنكليكي على كونتاكت كتديني لا باج اخرى. وليطاب اللحظه فاش كنكليكي على باج كنكليكي على لو كونتاكت الكونتاكت وكتمشي لاكتيفيتي الاولى وكتبان لاكتيفيتي الثانيه. هادشي هو اللي كيوقع من وراء اكتيفيتي رانين يعني هاد لي زيتاب الاخرى. مزيان اون فوا نفترض حنا هاد السيناريو مزيان الا كليكيت على واحد الكونتاكت في لاكتيفيتي الاولى وبغيت نمشي للاكتيفيتي الثانيه اش كيوقع؟ اول ميثود كتيكزيكوتا اللي هي اون بوز. اشنو هي اون بوز؟ بمعنى اخر هي اون بوز هي ديك المرحله التحوليه اللي كتمشي فيها الانترفاس الاولى او لاكتيفيتي الاولانيه وكتجي الانترفاس الثانيه. كليكيت على شي ايفينمون بدات لاكتيفيتي الاولى كتكاشا ثم كتجي لاكتيفيتي الثانيه. هاد المرحله التحوليه من لاكتيفيتي الاولى لاكتيفيتي الثانيه كيوقع لاكتيفيتي الاولى بوز اللي هي اون بوز. كتوقف هاد لاكتيفيتي كتحبس حتى كتجي لاكتيفيتي اخرى. ومنين كتكمل كتكاشا كومبليتمون لاكتيفيتي الاولى وكتبان لاكتيفيتي الثانيه هنا كندوزو الاون ستوب. بمعنى اخر هذيك لاكتيفيتي صافي ستوبات ما بقيناش خدامين بها كنولي خدامين بالاكتيفيتي الثانيه. مزيان اذا اون بوز هي المرحله فاش التحوليه اللي كندوز فيها من اكتيفيتي لاكتيفيتي الثانيه. و اون ستوب ملي كتكاشا كومبليتمون هاد لاكتيفيتي. و لو شوا الاخراني او لا لو سيكل ليطاب الاخراني اللي هي اون ديستروي. هاد اون ديستروي هادي منين كيكون عندي دي افترضوا مثلا في لابليكاسيون عندي درت لا نافيغاسيون بين 3 باج مثلا ولا 4 باج. دوك الباج الاولى اون بوز اون ستوب ستوبات تحطات. الباج الثانيه اون بوز اون ستوب تحطات الى اخره. عندي واحد 10 ديال لي باج اللي هما اون ستوب محطوطين. هنا الاندرويد الا احتاج ليسباس في الميموار اش كيدير؟ كيمشي كيقلب على جميع لي زاكتيفيتي لي اون ستوب وكيسدهم. ملي كيسدهم صافي راه كيسوبريميهم ديفينيتيفمون من الميموار. يعني كيحيد كيف سبق لي قلت ان راه هاد لاكتيفيتي سو فورم دان اوبجي. هادوك لي زوبجي كاملين كيتحيدوا من الميموار كيسوبريميهم ديفينيتيفمون او لا كيف يكيلي لهم البروسيس نتاعهم. وفاش كتوقع هاد لوبيراسيون تاع كيل البروسيس او لا كيتسوبريما من الميموار كتيكزيكوتا لو كونتوني ديال لا ميثود ديستروي. اذا الفكره اللي نوضح هو ان هاد لاكتيفيتيات ماشي غير هي كتجي كتافيشا وكتجي كتمشي، لا. شاك اكتيفيتي ما كتافيشا حتى كدوز من مراحل وما كت تسوبريما حتى كدوز من مراحل. هذا هو لوبجيكتيف بصفه عامه. هنا ليفينمون اخر ولا واحد البوان اخر خصنا نفهموه. مثلا افترضوا السيناريو اللي قلت حاليا عندي لا ليست ديال لي كونتاكت كنكليكي على كونتاكت كيافيش لي زانفورماسيون عليه. عندي عندنا دوز اكتيفيتي. اكتيفيتي الاولى فيها لا ليست لي كونتاكت، اكتيفيتي الثانيه فيها ديتاي ديال لي كونتاكت. فاش كنكليكي على لو كونتاكت في لاكتيفيتي رقم واحد قلنا كتبقى كتكاشا هذيك لاكتيفيتي الاولى وكتجي لاكتيفيتي الثانيه. اذا حتى لهنا كتكون لاكتيفيتي الاولى تكاشات كومبليتمون كاينه دي فقط لاكتيفيتي الثانيه. الشيء اللي كيعني ان لاكتيفيتي الاولى كاينه في ستاتي اون ستوب. الا افترضنا ان باقي الاندرويد ما سوبريماش هاد لاباج وانا نعاود نرجع ليها درت مثلا باك ورجعت لاباج الاولانيه اش كيوقع؟ هنا تحولت من مرحله نتاع اكتيفيتي
تافيشات وتكاشر، وانا نعاود نرجع مره اخرى بين افيشير. هنا الاندرويد كيجي كيدوزي، ولكن لاحظوا معايا، كانت باقا لاكتيفيتي الاولى في ليطا تاع ستوب، باقي ما تسبريماش. الا كانت تسبريمات كومبليتوم من الميموار اش كيوقع؟ هنا الاندرويد كيعاود كيرجع كيدوز ليطا اون كرييت اون ستارت ريس، كيعاود لو سي كيعتبرها بحال يلاه بغات تكريي اول مره، على خلاف انه الا كانت باقي اون ستوب كتجي اوتوماتيكمون اون ستوب، يعني قلت ما بقاش كتبان بالمره، ما كتبانش عندي في لاباج، ومن نعاود نرجع ليها كدوز ديريكتومون، كنعاود نرجع لا واحد ليطاب اخرى ليا اون ريستارت، كتعاود بحال اللي قلنا كترستارت، كتعاود تفتح مره اخرى، وقال لي كتعاود ترجع لي ميثود عادي اللي هما اون ستارت اوريزين الى اخره. اذا كانت اون ستوب ما كنعاودش نكريها مره اخرى، كندوز ديريكتومون اون ستارت عن طريق او عن طريق ليطاب الاخرى اللي هي اون ريستارت بهذا الشكل. بينما الا كانت باقي ما تستوباج، يعني باقا في ليطاب بوز وبترجع، انا ديريكتومون ما كيعاودش يدير لها ستارت، فقط كيدوز النيفو تاع اون ريزون. اذا هذا البرانسيپ هذا مزيان، هو اللي كيبين لنا لا نافيغاسيون بين لي زاكتيفيتي. عندي اكتيفيتي الاولى، اكتيفيتي الثانيه، فاش كندير هاد لا نافيغاسيون بيناتهم الاندرويد باش ما يضيعش لي ريسورس بزاف. كيشوف الا انت مثلا عيطتي كانت عنده واحد لاكتيفيتي اون بوز ورجعتي لها، با لا بين هو باش يعاود يكري يدوز يكريها ا زيرو وياسوسيها لا يوت وينيسياليزي ويدير ديك الخدمه كامله ويدوز اون ستارت اوريزون. لا، كانت اون بوز ديريكتومون كيرجع اوريزون، كانت اون ستوب كيدير كيعاود يرد اون ستارت ويكمل، حتى كتكون اون المره اون ديستروي صافي راه تسبريمون عاد كيعاود يكريها. اذا هذا هو البرانسيپ ديال السيكل دو في بصفه باختصار شديد. مزيان، دابا هذا فيما يتعلق بالبرانسيپ نتاع السيكل دو في نظريا.